السلام عليكم، معكم الأستاذ عادل. غادي ندير واحد الفيديو جديد في هذه السنة الدراسية 2020-2021. هذا الفيديو بالنسبة للسنة الثالثة إعدادي. درت الفيديو ديال السنة الأولى، درنا فيديو ديال السنة الثانية، الفيديو ديال السنة الثالثة في هذا العام الاستثنائي اللي كاين عنده التعليم عن بعد، كاين اللي عنده التعليم بالتناوب. المهم حنا نحاولوا ما أمكن نجتهدوا شوية واللي أي واحد يستافد معنا شي حاجة إن شاء الله. هنا عندنا أول درس اللي غادي نعتبره بالنسبة للسنة الثالثة إعدادي هو لي راسين كاري. كاين اللي تيبدي بالدرس بلي دونتيتي روماركابل، داك فاكتوريزاسيون اي ديفلوبمون. انا تيجيني احسن درس نبداو به السنه هو لي راسين كاري، لان داخل داك الدرس ديال ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون تنحتاجو هاد لي راسين كاري. لان ديفلوبمون فاكتوريزاسيون قريناهم في السنه الاولى، قريناهم في السنه الثانيه. علاش قريناهم عاودنا لهم؟ لان تيتبدلوا الاعداد. في السنه الاولى كان عندنا لي نومبر غولاتيف ديسيمال، السنه الثانيه كانوا عندنا لي نومبر راسيونيل، هاد السنه غادي تسمعوا عندنا لي نومبر غيال، غادي نستعملوا فيهم لي راسين كاري. صافي. دونك هاد العنوان ديال الدرس فيه لا راسين وعندنا لو كاري. اذا كاين جوج ديال المصطلحات، نشوفوا شنو الفرق ما بين هاد المصطلحات فاش ينفعونا في هذا. دابا نبداو بلو كاري. ناخذ كاري بطريقه هندسيه، يعني ماشي ديك الطريقه حسابيه. يعني لو كاري دان نومبر هو العدد في نفسه، ياك؟ يعني اوسيتان حنا ناخذو بطريقه هندسيه، هذا هو لو كاري. دابا نفترضوا هنايا عندنا هادو كاري، عنده لو كوتي ديالو هو 3. اذا شحال هو لير ديال هاد لو كاري؟ لير المساحه السيرفاس ديالو هي 3 في 3. يعني شو معنى؟ هي 3 أس 2. اذا 3 أس 2 تتسمى 3 او كاري ايكال 9. صافي. دابا حنا بغينا العكس. شو معنى بغينا العكس؟ دابا مثلا عندنا لير ديال هاد لو كاري هذا هو 16، هو 16، المساحه ديالو هو 16. السؤال هنايا شنو هو شحال طولو ديال عيه؟ مباشره التلميذ غادي يفكر. شنو غادي يفكر؟ يقول شكون هو داك العدد اللي غادي نضربوه في نفسه غادي يعطيني 16. يعني شكون هو داك العدد اللي غادي يكون لو كاري ديالو المربع ديالو هو 16؟ غادي يفكر، غادي يقول اذا غادي يكون عندنا 4 وهنا 4. اذا هنايا تيجي هذا المصطلح ديال غاسين كاري، الجدر المربع. الاصل من جا تنقولوا فلان لي غاسين ديالهم هاد البلاصه، فلان لي غاسين ديالهم هاد البلاصه. يعني الجدر من جا داك 4. يعني تنقولوا في هذه الحاله غاسين 16 هو 4. ونقدروا نقولوا علاش كار. لماذا؟ لان 4 او كاري ايكال 16. اذا لو غاسين كاري شنو هو؟ ولا لا غاسين كاري شنو هو؟ لا غاسين كاري هو تنقلبوا شكون هو ذاك العدد اللي المربع ديالو يعطينا. اذا مثلا غاسين ديال 49، شكون هو ذاك العدد اللي غادي نضربوه في نفسه باش يعطينا 49؟ اذا نقدروا نكتبوه هو غاسين 49 هو 7 او كاري، يعني هو 7 في 7. 7 في 7 اذا نحيدوا او كاري ونحيدوا 7 يعطينا 7. انا تنهضروا على غاسين كاري دان نومبر بوزيتيف. اذا في هذا الدرس كنا مثلا في البريمير في الابتدائي كنا تركزوا على طابلو دو ملتيبليكاسيون. هنا في هذا الدرس غادي من الاحسن نحفظوا واحد لو طابلو، ولكن ما نقدروش نسميو طابلو دو ملتيبليكاسيون، هي ديال شي حالات خاصه. شكون هما؟ مثلا خص التلميذ من الاحسن يحفظ شحال هو 0 او كاري، هو 0، 1 او كاري ايكال 1، 2 او كاري ايكال 4. وحنا غاديين مثلا ناخذ مثلا 5 او كاري ايكال 25، وخصك من الاحسن تبقى حافظ. توصل مثلا 13 او كاري ايكال 169، وحنت غادي 14 او كاري وانت غادي. صافي. من الاحسن حفظ دوك 20 الورا. علاش؟ تنستعملوهم بزاف. نرجعوا للعنوان اللي عندنا. عندنا غاسين كاري دان نومبر بوزيتيف. اذا دائما ملي تبغوا نحسبوا غاسين كاري ديال شي عدد خص داك العدد ضروري يكون بوزيتيف. هاد الكونديسيون هذا نيسيسير، مهم اساسي. ما نقدروش نكتبوا غاسين مثلا هنايا، ما نقدرش نكتب غاسين موان 3. هاد الكتابه ما كايناش. صافي. دونك لا غاسين اي توجور بوزيتيف. صافي. لا غاسين توجور بوزيتيف، وداك الشيء اللي خصو يكون داخل لا غاسين خصو يكون ضروري بوزيتيف. صافي. اذا تنقولوا غاسين كاري يعني العكس ديال لو كاري. لو كاري هو المربع شي عدد العكس ديالو. هاد الاعداد هادو مثلا بحال 0، 1، 4، 25، 169 الى اخره، هادو اللي عندهم شكون هو العدد السيتان يعطينا هذا العدد بحال 36، 49، تيتسماو كاري بارفي. بالعربيه تنقولوا مربع كامل. هادو غاسين كاري ديالهم تيكون معروف.
بعض المرات شي اعداد ما تيكونش عندنا، مثلا الا كتبت لك جذر 6 ما غاديش نلقى شي عدد. مثلا حنا ناخذ جذر 2، مثلا ناخذ سالب، ما غاديش نلقى شي عدد في نفسه يعطينا 2. اذا شنو تندير؟ تنستعمل آلة حاسبة، تندير جذر 2 غتعطينا فقط قيمة ماشي مضبوطة، قيمة تقريبية. جذر 2 غتعطيك تقريبا تتساوي 1.41 الى اخره، يعني فيها بزاف. هاد الاعداد هادو اللي عندهم لاغاسين ديالهم مباشره تيتسماو دي كاري بارفي، اللي هما 0 1 4 9 16 وحنا غاديين. صافي هادو من الاحسن تكونوا عندكم واحد الفكره عليهم. ممكن من الاحسن لو كان كاع بكثره التمارين تنحفظوهم تنكونوا عاقلين عليهم. دابا نحاولوا نديروا واحد لا ديفينيسيون اللي هادشي درنا هنايا، نديروا ديفينيسيون اللي نحاولوا نكتبوها. صافي اذا في هاد لا ديفينيسيون غناخذ مثلا ا، شي عدد ا يكون désigne un nombre positif. A يعبر عن واحد العدد اللي هو موجب. ناخذ لا racine carrée du nombre A la racine carrée du nombre A est le nombre هو العدد ضمن الذي يكون ضمن لو كاري اي ا. دونك لو كاري اي ا. دابا في الكتابه on écrit racine a au carré égale a، ولكن ضروري racine a au carré égale a، ولكن ضروري خص يكون a un nombre positif. نديرها بين قوسين a supérieur ou égal à 0. ضروري خص يكون un nombre positif. غادي نأثروا هاد لا ديفينيسيون. هذا هو لا ديفينيسيون اللي خدينا. ناخذ دي زيكزومبل ونشوف الطريقه كيفاش غادي نجاوب في الاكزومبل. صافي نشوف الطريقه ومن بعد نعطيكم شي اكزرسيس اللي نتوما تحاولوا تجاوبوا. ناخذ اكزومبل ناخذ اس باش ناخذ بزاف. دونك ناخذ مثلا مثال، بغيت ندير غاسين ديال 64. اذا بغيت ندير غاسين 64 خصني نشوف شكون هو داك العدد اللي لو كاري ديالو هو 64. دون لو كاري اي 64. اذا هنايا حنا عارفينها، لقيناها كاع في الابتدائي بان 8 في 8 تساوي 64. كلشي تيعرف هذا. دونك الطريقه الجواب شنو غادي نكتب؟ اما مباشره غاسين 64 ايكال 8 ونجي قبالها ندير كار لان 8 او كاري ايكال 64. ولا طريقه اخرى نقدر ندير غاسين 64 ايكال غاسين 8 او كاري ايكال 8. هذه طريقه. صافي ناخذ المثال اخر، مثلا غاسين 0.36. اذا خصني نبحث على العدد اللي نضربو في نفسه يعطيني 0.36. عارفين بان 36 هي 6 فوا 6. دونك هنايا يعطيني 0.6 على بويسونس 2 ولا او كاري. نحيدو هاد او كاري ونحيدو هاد لا غاسين. اذا شنو غادي يبقى لنا 0.6. ولكن شوف اكونديسيون القاعده خدامه، الا كان هاد لو نومبر اللي كاين لداخل خصو يكون ضروري بوزيتيف. صافي دير اتونسيون، خص ضروري داك العدد يكون بوزيتيف. ناخذ مثال اخر، ناخذ واحد العدد فيه الكسر، مثلا ناخذ هنايا 25 ديفيزي بار 9. اذا خصني نبحث على العدد اللي يعطيني 25 والعدد اللي يعطيني 9 باش نكون واحد العدد راسيونيل. اذا هنايا غادي ندير 5 ديفيزي بار 3 لان 25 عندها علاقه ب 5 لان 5 او كاري ايكال 25 و 3 او كاري ايكال 9. 5 ديفيزي بار 3 2 او كاري. نحيدو هاد او كاري ونحيدو غاسيل يبقى لنا 5 سي 3. نولي نعاودها اتونسيون بان هاد العدد هذا اللي خصو يكون داخل الجدال، اللي خصو يكون داخل لا غاسيل خصو يكون بوزيتيف باش نقدروا نحيدو اوسيتان ونحيدو الجدال. دابا غادي نعطيكم واحد ليكزارسيس ابليكي باش نحاولوا نديرو فيه هادشي اللي شفنا في هاد لا ديفينيسيون. دابا درنا لا ديفينيسيون، خدينا اكزومبل. دابا ناخذ واحد ليكزارسيس اللي نتوما تجاوبوا عليه. صافي
شرحنا شنو هو لا غاسين كاري، درنا دي زيكزومبل باش نعرفوا شنو هو. ها لا ديفينيسيون مازال مكتوب هنايا. ناخذوا هاد اكزرسيس ابليكي اكزرسيس بسيط. هنايا كالكيلي ودينا شويه الطريقه، يعني ماشي تلقى الجواب مباشره تكتبوا صافي. ا ايكال غاسين 121 الى اخره. ها هو غير كاين واحد اتونسيون خصكم تتابعوا هنايا. عندنا دي ايكال racine moins 13 au carré, moins 13 entre parenthèses. Moins 13 au carré est un nombre positif. Donc, tu vois داخل جديد. ولكن ما نقدروش نطبقوا هاد لا ديفينيسيون هذا، لان هاد لا ديفينيسيون باش تطبقوا خص يكون ا est un nombre positif. يعني خصكم نتوما تفكروا كيفاش نتخلصوا من هاد الموال اللي كاين هنايا. صافي. هاد التمرين ديروه نتوما في شي ورقه. المهم نتوما حاولوا معاه. من الاحسن الا لقيتوا شي اجوبه واخا تكتبوا لي غير في كومونتير مثلا في هذا الفيديو، تكتبوا لي ا ايكال بي ايكال، نتوما كتبوا لي غير النتيجه الاخيره صافي. نتوما بحثوا لي في شي ورقه في الاخير كتبوا لي النتيجه الاخيره. هذا الدرس هذا مازال ما ساليناش، مازال عندنا دي فيديو اخرين في هذا الدرس حتى الفيديو اخر ان شاء الله.